سلام سلام، السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم. صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. صلوا على النبي خياتي، اجر لي ولكم ان شاء الله، واكثروا من الذكر، الا بذكر الله تطمئن القلوب. خياتي اليوم جيت نشارك معكم الجزء الثاني تاع ملابس اطفالي لثاني يوم عيد ان شاء الله. ان شاء الله خياتي يعجبوكم. نبدا لكم ثاني بوجدان. وجدان شريت لها هاد l'ensemble، هكذا gilet فيها deux poches هنايا، حاجة خفيفة و simple، وفيها تريكو هكا تحت simple. معاه la jupe تاعه، نعم هي فيها les poches هنايا، فيها deux poches، فيها هكا des boutons، غير هكا غير زواق، ماشي حاجة simple. شريتها معها اخواتي هاد الليبه، شريتها في الابيض. الكسوة اخرى الاولى كنت شريتها لها في الكحل، وهذه شريتها لها في الابيض باش تجيها مع الكسوة. اخواتي راكم تشوفوا هذه في ال saumon، وال tricot تاعها في الباج، يعني يجي مع ال bottes اللي شريتها لها، يجي مع هاد ال bottes. مانيش عارفه واش نزيد نشري لها. نشريها هي في الحقيقة عندها صباط جديد في هذا اللون، حتى هو في الباج، ثاني كيجيها مع هذه الكسوة. نتمنى يعجبوكم خياتي صوالح وجدان. وزدت شريت لها معاهم شريت لها هادو، عزكم الله. بيجاما هكا باش كي تقلع الصوالح تلبسها خفيفة. هادوما اخواتي صوالح وجدان. الكسوة هذيك، هاد البيجاما صراحة جاتها هديه هذه. وهذه اخواتي هاد اللعبة شريتها لها 30000، هادو 15000 الواحد، شريتها 3. وهاد الكسوة شريتها لها 350، 350. وال bottes صحة وريتها لكم المرة اللي فاتت. نتمنى اخواتي يعجبكم صوالح الوجدان. ودروك غادي نشارك معكم صوالح لقمان. شريت لها هاد السروال هذا، même هو ب les poches هنايا، زيدي لها هكا قفاله en cas. هنا عندها les poches، هنا عندها cordon، هنا عاود حتى عندها les poches، deux boutons هنايا. في الاخير تاعك جاي عاود فيه les poches في التالي، جاي شباب ما شاء الله. هود اخواتي même هو هنا عنده تاع سكوتش. صراحة ولدي يجي عليه هاد ال style تاع السراول، نتوما اللي حسهم يجيو هما اللي يجيو عليه. وهذا وزدت ما شريت له معاه هاد التريكو. هذا الكسوة الاولى شريتها له في Louis Vuitton، ثاني هذا شريتها له Louis Vuitton. يقدر هذيك ال gilet الاولى يلبسها حتى مع هاد التريكو. شوفوا اخواتي فيه هنا ال cordon، وهنايا عاود فيه les poches، الداخل جا غير واحد. ها هو هذا فيه قلمونه. ان شاء الله اخواتي يعجبكم صالح لقمان. وثانك يجي مع هاد السبردينه تاعها اللي كنت la couleur، علاش شريت لها la couleur كيما هكذا باش تجيه مع هاد الكسوة وتجيه مع الكسوة الاولى. وهاد البيجامه تاعك صراحة هاد البيجامه جاتها هديه. وصراحة جات في وقتها، قد كنت باغي نشري لها هكا بيجامه باش كي كاع كسوته جات في وقتها. ها هي هادي هكا باش كي يقلع صوالحه يلقى واش يلبس. شوف زاوز خفي يوسخوا رواحهم. هذا هما صوالح لقمان. ان شاء الله اخواتي يعجبوكم وعطيوني رايكم. دروك اخواتي نمشيو للصواح تاع غفران. شريت لها هاد الكسوة تبديله الجيلي تاع الجين هادي. شوفوا اخواتي جيلي تاع الجين هكذا، وهنايا فيها القفايل. ديك اللبسه الاولى ما فيهاش القفايل، هذه فيها قفايل، فيها la doublure هكذا. وشريت لها معها هاد الجيلي. هاد الجيلي نقدر نلبسها لها وحدها مع سروال، نقدر نلبسها لها مع اللباس. صراحة عجبتني هاد الجيلي، وتقريبا شريت لها هاد اللباس على هاد الجيلي كيعجبتني. ها هي دي مثالي كي دايرة. تجيها مع تنك مع هاد الصبيبيط. هاد الصبيبيط مانيش عارفه علاش في la cam كان يبان باج، هو ماشي باج، هذا saumon. ها هو هذا يجيها معاه. يلا قولوا لي اخواتي ما هي الكسوة اللي لبسها الغفران اول عيد، هذه ولا الاخرى؟ même هذه تجي اول عيد، مانيش عارفه واش نلبس لها واسم هذه ولا الاخرى. وثانك شريت لها معاها هاد ال body couche. الاول شريتها لها في ال rose، هذا شريتها لها في هاد ال rose bébé، الاخر شريتها لها في rose foncé هكذا. باش لبسهم يعني حتى تعرفوا البزاوزي يوسخوا روحهم. وثاني كانت جاتها هديه هاد البيس، هاد البيس ثاني كنت انا ما شاء الله. هادو كامل من Primark. هادو هذا يلبس من عام ونص حتى لعامين خياتي. وجاتها مع هاد الليبه هكذا باش تلبس. هذا يجيها شوية كبير باش تبدل. اخواتي يقولوا لي غفران سم نلبس لها اللبسه الاولى تاع ال fourrure ولا هذه تاع الجين اول عيد. ان شاء الله خياتي يكونوا عجبوكم الصوالح تاع اولادي. واللي مازال ما شراش نقول لك اختي مازال باقي الحال، مازال باقي 10 ايام. ان شاء الله تفرحوا وليداتكم هكا بحاجة بسيطة. الله يقدر كامل الاولياء، انا عارفين بلي كلشي راه غالي، الله يحسن العون. وان شاء الله يعجبكم ملابس تاع وليداتي، وتعطيوني رايكم في التعليقات. قولوا لي غفران ما هي الكسوة اللي لبسها اول عيد، هذه تاع الجين ولا الكسوة الاولى تاع ال fourrure اللي شاركتها معكم في الفيديو السابق. ان شاء الله خياتي يعجبوكم المشتريات، وان شاء الله كامل وليداتكم يعيدوا بالصحة والهنا، وكامل يكونوا فرحانين نهار العيد يا رب العالمين. وبقى لي غير نقول لكم مع السلامة اخواتي، سلام.